احذروا من لصوص شهر رمضان. اللص الأول: التلفزيون. لص خطير يفسد صيام الناس وينقص الأجر بسبب المسلسلات والبرامج التافهة والسهرات الماجنة. اللص الثاني: الهاتف. طول المكالمات وما يترتب عليها من ذنوب، غيبة ونميمة وقيل وقال وإفشاء الأسرار. اللص الثالث: السهر. سارق أغلى الأوقات يحرمك من التهجد والاستغفار وتلاوة القرآن في الثلث الأخير. اللص الرابع: المطبخ، وخاصة النساء تقضي وقتا طويلا لتحضير أطباق كثيرة وقد يلقى الكثير منها في القمامة. اللص الخامس: الأسواق. لص متخصص في هدر المال والوقت بلا حساب. اللص السادس: البخل، يحرمك أجر وثواب الصدقة التي تقي من النار، وخاصة صدقة شهر رمضان. اللص السابع: المجالس الخالية من ذكر الله والتي تكون حسرة على أصحابها يوم القيامة. وأخيرا كبير اللصوص: وسائل التواصل الاجتماعي إن لم تستغل فيما يرضي الله.